اهلا بيكم، انا منى. هنتعلم ورقة الشجر دي. هنجيب شريط ساتان 8 ملي، نحرق الطروف وهنلضمه في الابرة. ورقة الشجر دي بتنفع في المفروشات وفي الطابلوهات برضو. هنشتغل على الرسمة الموجودة. هندخل بالإبرة، هنعمل غرزة 1 سنتي، هنطلع بالإبرة من الجنب، هننزل بيها برضو في الجنب هنا جنب الغرزة الأصلية، هنطلع بالإبرة تاني جنب الغرزة بالظبط من تحت، هننزل بالإبرة جنب الغرزة بالظبط. احنا ماشيين على الرسمة. هنكمل بنفس الطريقة كده. نعمل الغرزة التانية، ونكمل بنفس الطريقة.